البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Bien sûr، شحال هادي ما تلاقينا، enfin غادي نتلاقاو في فيديو ديال مشتريات الغرفة ومنتجات ديال العنايه. غادي نشارك معكم بزاف ديال الحوايج شريتهم. غادي نحاول نكون سريعة وانا كنوريكم الفيديو المشتريات باش ما نطولش عليكم. Voilà، وسمحوا لي حيت انا اليوم مروحه، ماشي غير اليوم، هاد الايام. Voilà البنات، غادي نبدا لكم اول حاجة منتجات اللي انا خديتها والحوايج اللي انا خديتهم، عاد غادي ندوز لكم داكشي اللي خديت la chambre، خصكم تشوفوه. اول حاجة غادي نبدا بها هي هاد البارفان هذا ديال مشاعر. هذا البنات واعر، زوين شكلا وتا parfum sweet. كنشم فوق يديا حيت déjà رشيتو فوق يديا. هانتوما البنات، كيجي بحال هكا، ريحته حلوه. حلوة زوينة البنات، غادي تعجبكم. شوفوا ال packaging ديالها. خديت البنات هاد الصباغه ديال الشعر ديال كاستينغ، كيقول لك انه كاين فيها بحال قلتو soin بالعسل، soin شنو باقي كاين، des soins وحدين اخرين ما عقلتش عليهم. هادي شريتها ب 76 درهم في مرجان. وخديت شامبوان ديال Petit Marseillais، هذا خديته بشي غيكون بشي 30 ولا 36، ما عقلتش. Voilà، زوينة البنات باركان، عرفتو غسلت به شعري، واحد الريحة ديالو غزاله، ريحته فنه. واول مرة كنغسل كناخذ شي شامبوان في هادو ديال Le Petit Marseillais. خديت هاد le coffret كما كتشوفوا هنايا، فيه هادو بربعه، خديتو cadeau لخويا. تنوريه لكم هنايا في شي في شي فوطو وهو محلول، والبارفان ديالو واعرة، نصحني بها هذاك الدري صراحة، بقات ليا في يديا وريحته خطيرة زوينة. وال coffret ما غاليش البنات، داير غير شي 150 ولا 140 هكا تقريبا، المهم حسب، عرفتو هاد les coffrets راه حسب نتوما وزهركم فين خديتوهم. خديت هادي باش كنحيدو الشعر من الوجه، déjà كانت عندي الصغيرة ال rose وخسرت ليا، ودابا خديت هادي. ما كنديرهاش بزاف البنات حيت هادي هي زوينة، كتحيد الشعر مزيان وكتنقي الوجه، ولكن كتقدر تسبب لكم في دوك الحبيبات ديال تهيج البشرة، وانا بشرتي ولات كتهيج بزاف من مورا ما ولات فيا ال thyroïde ولات كتهيج. خديت هاد المنجره من عند فلورمار ب 25 درهم، فيها حيت فيها هاد الكبيرة هادي، وكان عندي واحد ال crayon كبير خديته ب5 دراهم في واحد la couleur خطيرة، وكنت كنبغي نعكر به وما كنلقاش، وشريت ليه منجره ب 25 درهم، كانت عندي وما عرفتش فين مشات ليا وعاود شريتها. خديت هادو البنات من عند المحل ديال 5 دراهم، هادو ال forme ديالهم كتجي مقاده مع الضفر، وكيجيو قصار ما كيجيوش طوال، وماشي دوك المدورين الكبار. هادو نصحتني بهم صاحبتي، واعرين. شي نهار ندير لكم فيديو كيفاش كنلصق الضفر باش تشوفوا هادو كيفاش زوينين. عقلوا البنات هاد les formes، ما شفتش فيها شي حاجة اللي تقدروا تعقلوا بها. بغيت ما باغاش نطول الفيديو، شوفوا بلاتي la forme ديالو كتجي بحال هكا، كيبان لكم بحال دابا مثلا هكا، كتجي قدها قد الضفر، كتجي طبيعية زوينة البنات ورخاص. خديت هذا، تعقلوا على هذا déjà وريتو لكم. هاد الكريم هذا البنات اللي عندها الحبوب في وجهها واللي عندها les traces في وجهها تاخذ هاد الكريم، داير 15 درهم ولا 18 درهم، رخيص واعر، l'effet ديالو واعر. هذا نصحني به واحد السيد وصراحة ما ندمتش عليه، وراه سالا ليا واحد، غتشوفوه في des produits finis. ويلا خديت هذا باقي عامر، كتاخذوه في ال pharmacie البنات. خديت هاد الصابونه ديال لوكس، واعره، ريحتها خطيره، فنه، ب5 دراهم تقريبا، خديتها في مرجان. و خديت هادو، خديت فيهم ثلاثه، المهم فرقتهم، حتى هما في مرجان. وخديت هادو، غتقولوا لي بيك، غنقول لكم قريت فيه sensitive وانا ناخذو. والله باقي ما جربتهمش، راه غير عطات وحده. بلاتي قبل ما ندوز لهاديك، خديت هاد الجوج، la base وهادو، حيت بجوجهم سالاو ليا، سالا ليا هذا و la base تاهي سالات ليا. وهاد la couleur هي هادي اللي انا دايرة في ضفاري، voilà. خديت هاد سميتها هاد الفوطه، شو كتجي كبيرة هكا، خديتها ب79 درهم في مرجان. شوفوا la couleur زوينة ياكل البنات. شنو باقي؟ خديت l'offre ديال هذا، المهم كتاخدو ديال 100، دايرين offre، كاينين في مرجان، غتلقاو البنات تما دايرين سميتو، كيعطوك معاهم هادي ال médium وهادي الرقيقه. لا يضر، لا يضر الا شاركتهم. البنات كاينين بزاف ديال الحوايج شريتهم، ما عرفتش فين حطيتهم، ماشي ضروري نوريكم كلشي. دابا ندوزو للمشتريات ديال ال chambre. bien sûr البنات شاركتكم ال chambre ديالي، شاركتكم ال coiffeuse ديالي، غادي تلقاو ال tour اللي درت لكم ديال الغرفة ديالي جديده، شاركتها معكم في فيديو، كنتمنى تكون عجبكم، اللي ما شافهاش يمشي يشوفها. ودابا غنشارك معكم المشتريات اللي خديت للبيت ديالي. من ضمن هاد المشتريات خديت هاد ال lampe، شنو كنقولوا، التريه، شوفوا كي جاتكم البنات. voilà، انا عجبتني، خديتها presque شي 170، 150 هكاك، هو قال لي 170، je pense خلى ليا ب150. دابا هنا انا فين جالسة كاين واحد ال rangement لتحت، وهذاك ال rangement فيه داكشي الاخر اللي غنوريكم. اما البنات انا طلعته حيت الماطله ثقيله، عرفتي حسيت براسي سخفت، غناخذ هذاك الشيء باش نوريه لكم بلا ما نخليكم هنا. المهم كما كتشوفوا بعدا هنايا راه انا دايرة فيه ال mante وداكشي اللي كيخص، داكشي اللي كيخص ال chambre ديالي. وهادو واحد ال set في الابيض ديال الفاطي. حاجة البنات، هاد ال set هذا اللي غنشارك معكم راه هذا ديالو كيجي مع هذا، خديته في مرجان، كيجي بحال هكا، كيجي فيه هذا، من بعد كيجي مع هذا اللي كديروه من الفوق، وهادو المخاد. voilà، هذا راه كيجي كبير، وهذيك المخدة كتجي في شكل وهذه كتجي في هذا الشكل. وبالنسبة للبنات راه عندهم اشكال متنوعين، وغادي تلقاوهم في مرجان دايرين 109 ديال الدراهم، زوينين، يعني كيجيو 3 pièces، نقولوا 2 pièces الا ما حسبناش المخاد. مزيانين للناس اللي ما كيلقاوش بحال هادو اللي كيجيو petit prix، و زعما متنوعين فيهم اللوينات، حيت بالنسبة les couvre-lits تبارك الله الاثمنه ديالهم طالعين وصعيب باش تلقاو داكشي اللي بغيتو. نجيو البنات المخاد هادو عجبوني، هادو خداتهم ليا الوالدة ديالي هما وهاد المزود. المزود ما عجبنيش اللون ديالو صراحة، لانه اللون ديالو كيبان بحال موسخ، و mais هاد اللوينات هادو حمقوني. هادو جوج مخدات qualité ديالهم باينة زوينه، je pense دايرين شي 35 ولا ما عرفت 45 درهم، ما عقلتش شحال قالت لي بشحال خداتهم. voilà، دابا ملي غادي نلبس المخدات هذوك اللعيبات غادي يبان لكم الفرق ديال الناموسيه. عندي واحد المشكل هو ان الناموسيه من هاد ال partie هادي ما كتنزلش ليا فيها هذا، حيت هي كبيره، عندي المضربه كبيره. voilà البنات، هكا كيجي الفراش. انا كيبان لكم هاد الكرتونه ديال اللي حاطه هنا راه غير ديال هادي، شوفوا هكا وهكا كيجيو الوسايد. بقى ليا غير هذاك المزود ندير ليه، نلقى ليه شي غلاف ديالو، تنشوف نحاول نلقى لكل فراش. نلقى ليه اللون ديال المزود اللي يجي معاه bien sûr. Voilà البنات، كان هذا هو الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم. نشوفكم ان شاء الله في فيديو واحد اخر. سلامه.